السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي جماهير النادي الأهلي، أعظم جمهور لأعظم نادي في الكون، تحياتي لحضراتكم. هارد لك هارد لك لجماهير النادي الأهلي. أنا لو بررت الكولر النهاردة أو بررت للاعبين هبقى بأذي الفرقة، زي ما بحب الفرقة وبدعمها وقتما تستحق الدعم، فبرضو المصلحة تقتضي إن احنا نتكلم بهدوء وواقعية، وكل حب احيانا بيبقى وراه قسوه. المساله مش قسوه، المساله توصيف لواقع احنا شايفينه. لحد امتى الاهلي هيخسر بطولات بسبب الفرص الضائعه؟ لحد امتى الاهلي هيفقد نقاط بسبب الفرص الضائعه؟ لحد امتى نستحوذ على المباراه وضربات الترجيح تخننا؟ كولر لما يطلع وسام ابو علي انا لازم اساله كواحد من الجماهير، والمدرب مش اله، مش فوق النقد. فعلى اي اساس خرجت وسام ابو علي؟ وعلى اي اساس نزلت كهرباء؟ وسام ابو علي في اسوأ حالاته مؤثر. كهرباء مضيع فرصه في الدقيقه 15 من الوقت الاضافي الاول، ما تضيعش من مهاجم. دكه البدله اللي كان بيشوفها كان بيتخض. فين؟ لابد من تدعيم سريع مركز راس الحربة، جناح او جناحين اقوياء جدا. طموحات الاهلي ارتفعت قوي وطموحات جماهيره ارتفعت قوي، فما عادش ينفع معانا اللي احنا شفناه ده، وما بقاش ينفع معانا ان فريق يروح ينافس باتشوكا وهو خارج من القاهرة متعادل مع البنك الاهلي. احنا اصلا دي كانت مقدمة كنا لازم ننتبه ليها. انت كان ممكن تنهي المباراة في وقتها الاصلي، كان ممكن تنهي المباراة في الوقت الاضافي، كان ممكن تكسب بضربات الترجيح. هل الاهلي مفيش قدامه فرصة انه يضيف فقرة تدريبية او وحدة تدريبية على ضربات الترجيح عشان ما نتحطش كل مرة في الموقف ده؟ لعيبة بقيمة الاهلي وحجم الاهلي، اعلى فرقة تسويقيا في افريقيا، 3 لعيبة يضيعوا ضربات جزاء؟ هل ده منطق؟ فالامر محتاج مراجعه سريعه ووقفه سريعه. انا واثق ان مجلس الاداره مش هيفوت. صحيح مش كل بطوله هنكسبها، صحيح مش كل مباراه هنكسبها، لكن ما نخسرش برضه مباريات وبطولات بنفس الاخطاء. اضاعه فرص، ضربات ترجيح مش عارفين نتخطاها، كده كتير على الاهلي. ان شاء الله لنا كلام تاني وكلام هيبقى بهدوء اكتر، وهارد لك لجمهور النادي الاهلي، وربنا سبحانه وتعالى يعني يعوضنا خير والقادم افضل ان شاء الله. اشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.